السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة ما شاء الله. خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. ما شاء الله. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. ما شاء الله. قال من يحيي العظام وهي رميم. قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة. الله ما شاء الله. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. ما شاء الله. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم. بلى وهو الخلاق العليم. بلى وهو الخلاق العليم. إنما
فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. صدق